هو نور كويس؟ نور، هو أنت بتراقبني؟ انتي ذكية جدا، بس لأ، أنا مش براقبك. أمال بتمشي ورايا ليه؟ صدفة. صدفة. عموما أنا رايحة البيت، وبعد كده النادي بالليل، واحتمال أروح لصاحبتي ليلى. ايه ده؟ طب وبكرة؟ بصراحة مش عارفة لسه، هشوفك في المدرسة وأبقى أقولك. طيب تمام، باي باي. دي أسهل مهمة عملتها في حياتي. في فيلم اتفرجت عليه عن بطل بيشوف بنت جميلة في مطعم. البنت دي كانت بتتكلم لغة الإشارة، فبيروح يتعلمها علشان يتعرف عليها، فبتحبه وهي فاكرة إنه من الصم والبكم. وبعد ما بيقع في حبها بيكتشف إنها بتتكلم عادي، وإنها مدرسة لغة إشارة، وهي كمان بتكتشف إنه بيتكلم عادي. يعني الناس تقدر تتواصل وتتعرف وتحب بعض بكل الأشكال يا ميس. نهاية سعيدة جداً للقصة. أتمنى إن يوسف كمان تبقى قصته حلوة زي دي. في كل الأحوال يوسف قصته سعيدة، سواء ربنا اداله نعمة السمع والكلام أو سواء خدها منه، وأكيد اداله قدامها نعم كتير قوي. يوسف طفل مبهر يا جميلة، وكفاية إنه ألهمك تتعلمي حاجة جديدة. شكلك متوترة زيادة. خير؟ ما جاليش تهديد تاني. وده يوترك في إيه؟ أكيد الشخص ده بيحضر لي مفاجأة تقيلة. طول ما انت ضعيفة كده، طول ما الشخص ده هيستغل ضعفك. والله بقول لها كده يا ميس. يا جماعة محدش مكاني علشان يحكم عليا. محدش بيحكم عليكي يا ريم، احنا جنبك وعاوزينك تبقي قوية.